البنات بتزعل لما بتتخن وبتكون عايزه تخس؟ عشان هي مش بتحب نفسها تبقى شكلها مش حلو، علشان برضه مش بتعرف تلبس اللي هي عايزاه، وعلشان اكيد يعني جسم الرفيع بيبقى احسن. ما بتعرفش ترتبط بولاد، يعني عشان الولاد للاسف هنا يعني بيبصوا للشكل وكده. المشكله ان اللي حواليها هم اللي بيدولها الاحساس بان هي تزعل. وممكن يبقى البني ادم شكل حاجه كويس جدا وجوه فاضي. هما بيبقى حساسين زياده، يعني اي كلمه بتاثر فيهم. البنات التخينه ممكن فعلا بيبقى فيهم حنيه كده وبيبقى فيهم صفاء كده، وممكن عن الرفيعه. طبعا طيبه جدا، اللي هي تخان قوي دول. في بنت تخنها بيبقى لايق فيها، وفي بنت يعني ايه تخنها مش بيبقى باظ منظرها. ممكن تبقى واحده تخينه وخفيفه، وممكن تبقى واحده رفيعه ومش خفيفه. البنت التخينه بالنسبه لي تخينه مش رقيقه خالص. مفيش بنات عندها ثقه في نفسها خالص خالص. عايزين بقى كلمه كده اخيره للبنات التخان عشان ما يزعلوش مننا. خليكوا عندكم ثقه في نفسكم وانتوا خسوا عشان نفسكم مش عشان حد. اقول لهم خليكوا زي ما انتوا زي القمر من غير اي حاجه. لا يعني هم لازم يزعلوا، يعني لازم تخسوا، لازم تروحوا الجيم يبقى شكلكم حلو، هتحس ان انتوا بتبداوا حياه جديده يعني. وعلشان يتمتعوا بحياتهم اكتر، الفلوس اللي عايزينه ويتمتعوا بحياتهم يعيشوا يعني. انت حلوه، مش التخينه بس، التخينه والرفيعه والقصيره وكل حاجه. انت حلوه زي ما انت، حبي نفسك زي ما ربنا خلقك عشان انت كده بس. هو في بنات تخينه وحشه؟ تخينه ولا رفيعه كله حلو، كله بتاع ربنا حلو. مش هتخس. اديها مش هتخس خالص.